سلام حباباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. نبداو على بركه الله. اليوم جيت نشارك معكم وصفه جنجلانيه كيما هنا. درت 250 تاع دهان مارغارين، درت معها حبه بيض كامله وصفار بيضه، خلطت مليح وزدت 100 غرام تاع سكر غلاس. نخدمو مليح بيدينا، زيدوا عليها 100 غرام تاع مايزينا، نخلطو مليح. ما تنسونيش بجيم وكومونتير، اللي مازال ما اشتركوش يشتركوا ويفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات ان شاء الله. كما راكم تشوفوا دروك نبداو نديرو الفرينه غير بشويه. نزيدو نص باكي تاع لا لوفور، نخلطو غير بصباعنا ما نعجنوش. ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تكون عجبتكم. قولوا لي في التعليقات كي جاتكم، ما تبخلوش عليا بجام. نلموها غير بصباعنا ما نعجنوهاش. وهنا شوفوا بعد ما تمت ما تيبسوهاش، خلوها طريه. وهنا نديروها في البابي فيلم، خلوها تريح شويه. هنا نروحو نجيبو المول اللي غادي نديرو فيه الجنجلانيه. كاين بزاف انواع واشكال، نتوما خيروا اللي بغيتو. هنا عندنا الجنجلان الابيض وكاوكاو محمص ومطحون، وغادي نلموه بالكونفيتور. انا خيرت دابغيكو، نديرو كونفيتور في الكاوكاو حتى نتحصلوا على حشو. نجيبو المول تاعنا، نجيبو عجينه كما راكم تشوفوا، نبسطوها هكا بيدينا، نديرو الحشو في الوسط، نبلعو عليه، نعاودو نكورو، نديرو الوجه تاعها على الجنجلان، نعاودو نديروها في المول، نحطوها في المول كما راكم تشوفوا. نزيدو الحبه الزاوجه، نديروها في المول. كما قلتلكم ان شاء الله الوصفه تعجبكم تاع نهار اليوم. وديجا الفور راه مشعول، دخلوها الطيب. انا خيرت هذا المول تاع الجلوبال، نتوما كيما تبغوا، كاين بزاف اشكال وانواع. هنا بعد ما طاب ودي موليته من المول،
جبت كونفيتور غادي ندير له لاغوم ومعطر في نفس الوقت تاع الفريز. نخلطو. هنا زدت له شويه هكا، ونبداو نديرو في هاد في الوسط، في الفارغ هذاك تاع الوسط هكا. كملوا كاع الحبات مع بعض. ان شاء الله نكون خفيفه عليكم في هاد لا فيديو. ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير. عطوني رايكم في التعليقات. وهنا بعد ما زينته درته في الكيسات، شوفوا كي جا. ما تنسونيش بجيم كومونتير، واللي ما اشتركوش يشتركوا ويفعلوا زر الجرس باش يوصلكم جديد الوصفات ان شاء الله. في الاخير نقول لكم حباباتي تخلوا في رواحكم وسلام.